السلام عليكم متابعين ديالي الكرام، كنتمنى ربي يلقاكم هذا الفيديو هذا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. نهاركم سعيد. هنا غادا نهضروا شوية على l'avocat اللي موجودة هاد الايام هادو. ما شاء الله راه رخيصه، اللي بغى يشري فيها بالكثرة ويديرها في ال congélateur، يعني اللي عنده التخوف من سميتو راه ما غاداش تخسر. ها انتم البنات، انا دايرة جبتها من ال congélateur، ها هي راه ما كتخسر ما والو، راه كتجيبها وكتغسلها وكتحطها في ال congélateur. ها هي البنات قاصحه، هانتوما كتحطوها ونهار كتبغيوها كتجبدو غير وحيده بوحيده، كتخليوها حتى كترصب. هنا البنات انا ها هي جبدتها، ها هي بدات، ها هي رطبه دابا صافي غنحلها قدامكم. راه كديروا فيها العصير، ما شاء الله راه كيجي عادي بحال الله يعني الله حليتيها باقا خضرة، كتلقاها يعني خضرة من الداخل، ما تخاف ما حتى حاجه، ما نقول زعما شي مذاق غادي يتغير ولا شي حاجه، راه المذاق ديالها ما كيتغير ما حتى حاجه. صافي هي بعد ما كترصاو يعني كتقطعها وكديرها في هذه الاله الكهربائية مع الحليب ولا مع كتجي مع الحليب بطبيعة الحال، مع الماء ما كتجيش زوينه. صافي وكطحنو كدير العصير. يلا هنا بقاو معايا باش ندير العصير. هذه غنحطوها على جناب، غنرجعوها لل congélateur. هذه غنصايبو غير هذه، وها نتوما غتشوفوا العصير راه كيكون خضر عادي بحال الله شريتيها. ها هي البنات هنا غادا نحلها معكم، بسم الله. صافي نحيدو ليها هذا كاين اللي كيدير فيه، كيدير التجميل، المهم كيدير فيه شي وصفه ديال التجميل الوجه. انا عمرني ما درتها، ما عرفتش كيفاش، ان شاء الله الا عرفت غادا نشاركها معكم. المهم غادا نشارك معكم غير l'avocat، هي راه كتكون خضرة البنات عادي، والمذاق ما كيتبدل ما حتى حاجة. انا في الحقيقة ملي قالتها لي اختي قلت واقيلا ما غاداش تكون بحال الله شريتيها ولا شي حاجة، يعني ما باقا جديدة، الا دخلت ال congélateur غيتغير المذاق ديالها. انا خفت غير من المذاق ديالها، ساعة كتجي عادي المذاق بحال البنات. المهم دابا راه هاد الايام هادو رخيصة، يعني رخيصة l'avocat، ما تخوفوش منها، شريوها بالكثرة وغسلوها ورميوها في ال congélateur. مرة مرة الا بغيتو ديروا العصير كتجبدوا حبه كديروها مع الماوس مع البنان او كديروها بوحديتها، كيجي العصير ديالها زوين البنات. كتضيفوا لها سنيده بطبيعة الحال اللي بغيتو في السنيده، اللي ما بغاش علاش، ولكن كيبغيوها الوليدات كيبغيوها حلوة بالسنيده. صافي البنات هنا نديروا هاد النصف اخر، راه غير واحد الحبة كتكفي البنات. هانتوما المهم كتخليوها حتى كتلقى واحد شوية حتى كترطب، صافي تحلوها حيت كتكون قاصحة الا دخلتوها ال congélateur. صافي كتحلوها وكتديروا فيها العصير ديالكم. صافي هانتوما كتنتعشوا بالعصير ديال l'avocat. هنا غادا نضيف الحليب، هيا البنات غنضيفو اللي بغى يضيف السكر سنيده هو الاول. هانتوما نضيف معكم السكر سنيده. صافي هنا غنضيف واحد الملعقه ديال السكر سنيده، ها هو نضيف واحد شوية ملعقة، اللي بغاها حلوة ولا اللي بغاها ما حلواش كيديرها ملعقة كافيه. صافي نديرو واحد سيطرو ديال الحليب، يعني حبه صغيرة، هنا عندي حبه حيت انا خديتهم غير صغار، كندير نص سيطرو داكشي اللي كيجيني في نص سيطرو، ولا كانوا الناس كثر كديروا جوج ايطرو هكا جوج حبات، ولا كديري حبه ديال l'avocat كتزيد تزيدي في البنان حتى هو. صافي البنات صافي كتسدي المهم هنايا غادي نطحنو، بسم الله. صافي وكطحني العصير ديالك. صافي هنا كنطحنو العصير ديالنا. صافي هو طحنا. صافي البنات انا هنا درت الكاستروت. انا جبت شي كرواسه هنا غادي نحطو العصير. المهم كديري شي حاجة باش كدوزي، ولا بغيتي ديريه في العشاء ولا في الغدا. انا هنا درت في الكاسكروت، جبت معايا الكرواسه وها هو العصير ديالنا. يعني كتكون موجودة عندك l'avocat في ال congélateur، وكتجيب غير سطرات الحليب هكا والكرواسه. هاتي الكاسكروت ديالك، ها هو البنات كيجي خضر بحال الله. شريتيها من السوق هانتيا الكاس ديال l'avocat، يعني كتجي بحال الله شريتيها، ما كاين حتى شي فرق. هذا هو مع الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم، كنقول لكم بسلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.